الخير عليكم، كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا مزيانين بخير على خير. نهار جديد في اسطنبول. اليوم نهار الثالث، جمعة، سبت، لا، النهار الرابع، نهار الاثنين. ايوا صافي، بغيت نشارك معكم فطوري ديال هاد الصباح. المهم تقريبا راه نفس الفطور كيتعاود. ايوا هادشي اللي كاين، هانتوما هذا هو الفطور ديالي مع عصير وهادشي اللي كاين. يلا خليكم معايا باش نبداو عاوتاني نهار جديد. جينا للحافظ مصطفى ناخدو قهوة ولا شاي ولا بغيت واحد التحلية، بغيت نجربها، معروفة عندهم. فينا هي؟ فينا هي؟ فينا هي؟ شوف هذه الشوكولا، هذه كراميلي تريليتشي، هذه ما عرفتش باش raspberry، هذه بال framboise وهذه بالكراميل. انا غناخذ هذه بالكراميل. ايوا ناخذ معاها شاي. شوف هذه بالزعفران، شتي؟ المهم كاين عندهم هنا تبارك الله le choix. تحليات هما اصلا اللي معروفين في تركيا. ها هي التحلية ديالي وصلات. شحال هادي صراحة كنت بغيت نجربها. ايوا هاد النهار عاد كتاب ندوق نشوفها ونرد عليكم. المهم هانتوما شوفوا المحل كي داير. هاد المحل جاي في بلاصة ديال سميتها نيشينطاشي، واحد البلاصة راقية زوينة في اسطنبول، فيها دوك المحلات ديال الفساتين، السهرات، فيها داكشي زوين. دابا نصور لكم. Thank you. واعرة واعرة ولذيذة. عرفتي دوك الكراميل من فوق. واعرة. انا مريشت هاد الستيفه. دخلنا بان لينا واحد supermarché سميتو ماكرو، صراحة عجبني هاد الشيء ديالهم وبغيت نصور لكم. شوفوا الخضرة كيفاش مستفه، وشوفوا هاد الشيء كيفاش مستف ومقاد. عندي مطيشه، شتي مطيشه؟ ساندويتشات واجدين هادو. oui هنا عاوتاني charcuterie، داكشي واعر. عندهم le choix بزاف، لا في الماكلة لا في الحوايج. هنا فروماج، البيض، الدجاج. هذا عاوتاني الغيوغه ديال داك المخللات. داكشي زوين صراحه. كندخلوا هنا بحال هاد les supermarchés ديالهم، كيكون عندهم داكشي رخيص par rapport الحوانت اللي كيكونوا في centre-ville. هادو كيغليو بزاف. الا بغيتي تاخدي غير دانونا مثلا ب5 دراهم ولا تما يحسبوها لك ب20 درهم ولا اكثر. هادو غير les sauces هنا. نشوف lingettes، هادو les épices هنا. صراحة خصني ناخد lingettes، كنحتاجهم. شنو هادشي؟ اريزونا ارومالي. شوفوا الفقاس، اجي تشوفي الفقاسه باري. شوفوا الفقاس، والله الا الفقاس ديالنا. ها انتم الفقاس ديالنا كمل قرايتو. بواطه ديال الفقاس، والله الا فقاس نيشان. ها نتوما بالزبيب واللوز. بلاتي نقول لهم هذا راه ديالنا، ديال المغرب. هادو بحال les biscuits مملحات دايرينهم في هاد الطويسات هنا. دابا متى غتكون شي تعاونية ولا شي حاجة دايرين هاد. شوفوا شوفوا l'acajou. المهم انا كنبغي نوريكم صراحة كلشي، نشارك معكم كلشي. شوفوا معايا. شوفوا هنا ديك الفواكه الجافه، شتي كي مستكينهم. جينا لواحد القهوة، جينا لواحد الزريدة. هادشي ما فيها هاد الزردة صافي. Donc ماشي داك اللي قلتي لي فيها الورد وداك الشيء. ودروج غنضربو. بغيتي فيا الخدمة عقوبة. درتي لي العقوبة. وبعدا اجي نتريضو شوية. dragon. هذا dragon شتي؟ لا بحال، شوف بحال ديك السحلية شتي؟ هي dragon ماشي سحلية، dragon كي كيطير. شوفوا داك الشوال ديالو. شي شنو شادو يعني. والجو هاد النهار واعر، لا بزاف. عرفتي شوف شحال ديال الدروج. نرجعو منين دخلنا. دابا هاد الجامع هذا شنو؟ اقدم جامع ولا كيفاش؟ جامع تاريخي. هنا كاينين غير داك المحلات الفاخرة في اسطنبول كلها. هاد البلاصة هادي سميتها نيشينطاشي. نيشينطاشي ولا نيشينطاش؟ شنو كيقولوا لها هما؟ أغلى شارع للتسوق. أصلا تركيا غالية دابا، وهذا ما عرفتش فين غيكون واصل عندهم الغلا. 50 50 ياك ممكن ما تعرف. 50. لا، غير 49 هذه الا بغيت تبيع، الا بغا يبيعوا. هانتوما شوفوا المحلات كي دايرين، داكشي عندهم هنا واعر بالنسبة لداك الفساتين ديال السهرات وداكشي. واه، الخيال العلمي عندهم في الحوايج. داك المول اللي كنا دخلنا ليه ما عرفت فين بقى. ها هي برادا. دخلنا لسيفورا، شوفوا les parfums. انا دخلت لزارا، دابا نشوف هنا واش كاين شي حاجه، نشوف الاثمنه كي دايرين. كنا كنصوروا في هذيك سيفورا، ما بغاش، قالك ممنوع التصوير. ايوا واش غادي نديرو دابا؟ حنا في زارا، نشوف الكسيوات. واش هما عندهم الغلا صراحة. بحال دابا هادي 2490 ليرة، بحال دابا هاد الكسوة هادي 500 درهم. شوف هاد الصباط هذا كنقيسو عجبني. جينا لواحد ال restaurant ناكلو. اوه، هادي شوربة العدس والشرب عندهم واعرة. دوق هذا الفطورات، شوربة عدس، شوربة دجاج، les salades، المقبلات. هادو قيلة مايونيز مسم. لا، شاورما الدجاج. صراحة هادشي عندهم بنين. انت ما كيعجبكش الروز؟ حنا رجعنا للوطيل، غادي نرتاحوا شوية ومن بعد عاد نعاودو نخرجوا. غادي نخرجكم معايا اكيد، غنشارجي شوية التليفون. غادي نوريكم شنو خديت من زارا. خديت هاد ال veste هادي وخديت هاد الصبيبيط هذا عجبني. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. يلا حتى نتلاقاو.